السلام عليكم البنات المهمات، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال ان شاء الله. فيديو جديد ونهار جديد، نتمنى يعجبكم، واكيد لا عجبكم ما تنساوش اختكم من البصيمات وشي كومونتيرات زوينة محفزه يا اختي كيف ديما. وبغيت نشكر بزاف بزاف الناس اللي دخلوا عندي جداد، مرحبا بكم الف مرحبا. ونشكر الاخوات اللي دعاو معايا مع الوستي في الفيديو اللي قبل، شكرا لكم، الله يحفظكم لا يخطيكم عليا. وكيف ما ديما ما ننساش نبدا كلامي بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم اختي، الا كنتي مسافرة اول حاجة فاش كتجي شنو كديري؟ هي اختي الصابون كيكون ضروري مجموع لك تما. الصابون صبغت اختي الماكينة هي الاولى، شعلت على الحوايج يتصبنوا. عاد اختي دزت درت الغدا، ما شاركتش معاكم هنايا، راه معايا عكوزتي، داكشي علاش زعما درت اختي الغدا متولتو شوية. المهم كل نهار ورزقو، كل نهار شنو كديري. هنا درت غير الدجاج بالزيتون وخيزو وشوية ديال الجلبانه صافي، وزدتو هكا شوية ديال الفريت، درت شليضه ديال المطيشه والبصله الخضاريه والفلفله وصافي، وحطيت زويتنات. ودرت هنايا سلطة ديال الروز، سلقت غير سلقت الروز زعما، ودرت معاه الزيتون كحل، زيتون خضر، ودرت هذا المايونيز وشوية البزار وزيت البلدية. صافي اختي هادشي اللي درت. ايوا اختي هنايا منين تغدينا ونشرت الحوايج صافي اختي حتى العشية، ما نكذبش عليكم عييت، تكيت واحد شوية حتى العشية عاد نضت اختي نسيق. هنا البنات جيت نسيق، راه مغبره الدنيا، واخا كتبان لكم زليج نقي هو راه نقي مشطبه، ولكن الغبرة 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 ما عرفتش اختي، هاد الجهة كاينه الغبرة كثيرة، كيكون داك العجاج وكتدخل لك ديك الغبرة حمراء كتلقايها. عرفتي دابا راه كنت سست بعدا المخاد وما شاركتش معاكم، قبل ما نوجد الغدا سستهم، غير نسيت باش نصور. واصلا وليت كنصور غير لقطات حيتاش خاسرة ليا، باقا خاسرة بنات السيبوره. دابا راني شاده غير بلاستيك، وغتلاحظوا كل مرة كيعوج ليا هكا التليفون كيبغي يطيح. صافي اختي هنايا درت ديك الصاني كروا وهداك هذاك السائل ديال الصابون ديال الحوايج، هذاك زين الزرق واعر في التسياق صراحة، كنديرو مرة مرة في التسياق كيخلي واحد الريحة فنه. ودابا منين درتو مع هاد ساني كروا عطا واحد الريحة واعرة الصراحة زوينة. يا اختي برات تغديتي وحكيت صراحة، ما كانش راجلي اللي جر معايا السدادر وما كنت باغا نسيق التسيقه كاملة، ولكن السدادر دابا زعما ما كيخلونيش كيفاش ندير، دابا ضروري نسيق بعدا هنايا اللي معري، وعاد ديك الساعة ان شاء الله ضروري شي نهار غادي نجبدو كامل ونسيق، حيت كيدخل ليا الغبرة حتى تحت السدادر. ايوا صافي المهم ضربت واحد الحكة كي قلت لكم، ملي كديري هذاك الصراحة ماشي المعطر، هذاك السائل باش كنصبروا الحوايج، هذاك زوين في التسياق صراحة رحمه، كيخلي واحد الريحة زوينة بحال راه كيدايره المعطر. ايوا صافي هنايا جيت نخوي هاد الطبلة هادي باش نحيدها نسيق، واخا صراحة هاد الطبلة هادي اللي بلا nappe كتعذبني في التسياق، ونسيت هنا ما جمعتش داك la nappe، راه موالفه كنجمعو عاد كنسيق. هاد النهار راني كنسيق وانا حيت صراحة حتى لاخر لحظة كنت معوله نخليها حتى الغدا، قلت عاوتاني الا خليت غنعكز. شكون بحالي البنات الا ما سيقتيش في الوقيته ديال الغدا ولا الصباح كتعكزي في العشية، انا من داك النوع العشية ما كنقدرش نشقى. صافي ندير بحال كنوض نطيب، نقدر نطوي حويجات، ولكن باش نوض نسيق ونجمع ولا نخمل ما كنقدرش. صافي كتافي كيطيحوا عليا، ما نكذبش عليكم. انا فوقاش كتكون عندي ديك شوية ديال الطاقة الايجابية هي في الصباح. الصباح خاصني انا بغيت نقضي الشغالات ديالي نقضيهم كاملين الصباح. هنايا بعدا راه وريتكم داك الكرسي صغير شريته الامير زعما باش يبقى هكا يجلس عليه وياكل، حيت الكراسة الاخرين اللي عندنا حنا صغار ما كيصلحوش ليه هو في الجلسة، كيقدر يطيح هكا على ظهره، فهمتوا. هذا جبتو ليه في داك الجناب صراحة نفعني معاه. وجبت واحد بحال contreplaqué خديته عند واحد النجار، قلت له عافاك عطيني شي طريف لا ما بغيتيش. جبت جوج الصراحة، واحد درتو تحت الماكينة على وديت الماء يا اختي خفتها تصدي ليا، وواحد درتو تحت البوطه، حتى البوطه البنات لقيتها بغات تصدي والله العظيم. منين كنغسل هكا ال potager وكنكثر الماء كيدخل لي اختي الماء تحت منها. حتى البارح كنت بغيت نمسحها هكا ومسحت من تحت منها، راكم عارفين فاش كطيبي الخبز ولا ضروري كيطيح لك تحت منها هكا السميده وداك الشيء. ايوا لقيتها بحال اللي بتبدا تصدي كتفزق من ديك الجهة، غير جهة وحده، هاد الجهة اللي من هاد الجهة، اما الجهة الاخرى طالعه شي شوية على الرخامه. ايوا صافي فكرت قلت نمشي نجيب داك contreplaqué الصراحة حسن. صافي مسحتها درت ليها هي تحت منها واحد، ودرت واحد من تحت من الماكينة. ايوا صافي اختي هنا راه العشية راه بغا يطيح الظلام، صافي عاد بديت اختي كنسيق. ايوا صافي هنايا حكيت بعدا بالشيتا عاد غنشف بالكراطه. ويا اختي الرملة حمراء يا اختي، تقولي راه حنا في الصحراء، عرفتي ديك الرملة حمراء اللي كتدخل في السرجم والله العظيم. والسراجم مسحتهم صراحة نهار جيت تقريبا. بحال جيت اليوم الغد ليه مسحت السراجم وصبنت بعدا واحد الصبينه. عاد دابا فاش شاركت معكم هذا الفيديو صبنت صبينه واحدة اخرى، وعاد قلت نسيق، ما سيقتش الصراحة. مع راكم عارفين لوسي كانت في السبيطار وكنبغيو نمشيو عندها وهكا ما ساليتش. كنقول اليوم غدا، اليوم غدا، صافي كنشطب، كنوض كنعكز، كنوض نضرب التشطيبه وصافي. حتى التشطاب زعما كيحيد شي شويه، ولكن انا هاد الزليج كيبان بحال اللي مضبب، ما يعني ضروري خاصو التسياق. تتجفاف صراحة ما تيبانش فيه. ايوا صافي، هنا بيت النعاس راني جمعت ديك البونجا كنت دايرها من ديك الجهة، جبدتها حيدتها الصباح وشطبت الدنيا وخليتها هكاك مهزوزة. قلت تنسيق، صافي غادي نسيق. وخا البنات باقا لي اختي واحد الشبكة ديال الحوايج ديال الصابون، من غير هاد التصبينه اللي صبنت دابا باقا لي شبكة عامرة. كنقول اليوم غدا، اليوم غدا. يا اختي الحاجة لما هزيتيش نيت نفسك ونطي ديريها في البلاصة ما غاديش ديريها، والله العظيم. كتبقى تجمع عليك حاجة على حاجة، حاجة على حاجة، حتى كتبقاي شي ما درتيه. ايوا اختي هادشي اللي كاين. حاولي عاوتاني شوية على الصحة، راه اللي درتيها اليوم ديريها غدا. راني سيقت اليوم، راني دابا كنمونطي لكم. امير مرة مرة نوكلو شي حاجة كيرميها لي في الارض. دابا نيت راه الدار خصها شي تسيقه. ايوا راه ما عندنا ما نديرو، ضروري شوية ديال الصبر. مرات دوزي هكا جفاف، مرات تشطبي، مرات تسيقي. الا جيتي اختي كل نهار تسياق راه صعيبة الصراحة. وانا عندي الدار كاملة يعني ما مفرشاش بزاف، ما فيهاش دوك الزرابي والموكيطات وداك الشيء. يعني الا سيقتي خصك تسيقيها كاملة، من غير داك البيت اللي لهيها هو اللي ما كنسيقش صراحة، حيت مفرش ما مفرش زعما دايرة فيه غير الزربيه وجا مع داك l'éponge، باقي ما فرشتوش حيت باغا ان شاء الله حتى هكا يبدا يسخن الحال شوية، يعني يكون الصيف غنحيد دوك الطلامط الموف اللي في الصالون نديرهم في بيت الكلاس ونخلي دوك الطلامط الجداد في الصالون، فهمتوا؟ دابا حاليا راني باقا مخليه غير دوك الموف وصافي، يعني هذاك مفرشه فيه الزربيه ما تنسيقش فيه، ولكن البيت والصاله والكوزينه والدوش راه ضروري الا سيقتي سيقي كلشي، ماشي زعما داك l'espace قليل، راه ضروري خصك تدفعي الماء وتسيقي اختي. وهذا الزليج هذا كي قلت لكم كيبان فيه الوسخ، وفاش عاوتاني كيتسيق كيبان نقي الصراحة. منين كيكون مسيق يعني كيبان نقي، كيبان فيه داك اللمعان، وبالعكس عاوتاني فاش كيتوسخ كيولي مضبب وحالته. صافي هنا جيت للكوزينه جمعت كلشي فوق ال potager، الكراسة، الطبله، كلشي جمعت يا اختي الفوق باش نسيق بخاطري. وهنا لاحظتوا الماكينة، هنا راه درت لها داك contreplaqué باش يهز لها، هي عندها دوك الرجلين ولكن حاضرين، فهمتوا؟ يعني لا رشيت الماء كثير ضروري غتقاس، وكنحاول زعما حداها ما كنرش الماء بزاف، كنحك هكا بشوية بالشيته وصافي، ما كنكثرش الماء جهتها وصافي يا اختي. المهم صراحة الماكينة هي كلشي، راه نافعة الصراحة، الا مشات تضاعت ولا تصدات راه صافي اختي حنا ضعنا، راه مهنية انا الصراحة في الصابون والله العظيم. ايوا داكشي علاش كنحاول على اختي ما تمشي تصدى ليا ونصدق حاصله فيها. ايوا المهم جبتو بعدا باش نديباني به، حيت هي راه بغيت ندير لها الطبلة، ولكن مع الطبلة جاتني ديك الرخامه حدها حد الماكينه، ما كاينش البلاصة ديال الطبلة بحال الثلاجة راه دايرة لها الطبلة. وحتى الماكينة سبحان الله فاش خديت ليها الطبلة جبناها للدار ما باش تدخل وحنا نردوها لمولاها، حتى خديناها ولكن ماشي في هاد الدار، في واحد الدار واحدة اخرى. وسبحان الله انا الديور كاع اللي كنمشي لهم كتكون عندي الماكينة في الكوزينة وكيكونوا دايرين لها البلاصة ديالها يعني تحت ال potager. سبحان الله دابا راني فرطت في ديك الطبلة، الا مشيت لشي دار واحدة اخرى يعني ضروري خصها ديك الطبلة غنعاود نشريها. ايوا اختي هادشي اللي كان. ايوا قولوا لي كاين شي تحضيرات ديال الصيف، شي تخمال، شي صابون؟ كتبوا لي في les commentaires شكون اللي صبنات يا اختي المانطو الملايات. انا صراحة انا هازه لهم الهم، ما عرفتش اختي هاد العام واش نطلعهم عاود للسطح نصبنهم ولا نديهم اختي lavage ونتهنى. صراحة انا علاش ما كنبغيش نديهم lavage؟ حيت غير قلال، ما عنديش زعما كثارين، كتقولي زعما تصبنيهم حسن في الدار، يعني بلا ما حيت الكتار غتعكزي عليهم، تبقاي بعدا كل مرة دير lavage واحد ثلاثة أربعة دوزيهم صافي وطويهم تجمعيهم زعما حتى للبرد. ساعة انا عندي وقيلا غير ربعة، ما عنديش انا بزاف، عندي ربعة ديال الغطا وربعة ديال الفراش صافي، ما عنديش انا داك قوة الملايات بزاف. وهنا اختي جيت نحك هاد البيكالا هادي عطاتها لنا بنت الجيران، عطاتها الامير، واخا يا اختي ديال البنوتات ولكن معليش كنت بعدا يتعلم فيها هكا حتى ان شاء الله يكبر شي شوية ويعرف يولي يعرف ليها وناخذ ليه شي وحده. كانوا صراحة جابوها بهم ديك المرة ودايرين فيها تخفيض، كانت غير 100 وشي حاجة، ولكن كان باقي صغور عليها الصراحة. يا صافي قلت لها الله يعطيك الخير، المهم غير هكا يتلها بها ويلعب بها شوية، قلت ندوزها هنايا مسيقه مسيقه راميه الماء. ايوا غسلتها معايا هنا كما كتشوفوا. ايوا صافي عجبات. وهو الصراحة الوليدات الصغار كيبغيو هادشي ديال الالعاب. انا يا صراحة مازال ما شاريه ليه لا بيكالا لا حتى شي حاجة. حيت اصلا ولدي فاش كان صغير خديت ليه المشايه وواحد ال relax وما استعملهمش سبحان الله. وهذا الشيء هذا كيبغيوه الوليدات بحال البيكالات، هادشي كيبغيو يستعملوه. غير دابا انا ما مازال ما كيعرفش ليها بزاف، يعني يلا كيحاول، يلا كيتعلم. صافي اختي، هنايا انا بعدا دايرة ديك الجلدة لتما ديال الباب، كنديرها صراحة في الصيف على وديت كي قلت لكم ديك المرة على سراق الزيت باش ما يدخلش ليا من تحت الباب، وكنخليها صراحة في البرد وفي الصيف. البرد هكا بحال هكا لا سيقت ما كيخرجش ليا الماء على برا، الغبرة حتى هي كتخليها ما كتدخلش. صراحة نافعاني ديما كنخليها زوينة الصراحه، زعما ما كتدخلك لا غبرة لا حشرات لا حتى شي حاجة. ايوا صافي، المهم اختي هنا راني ساليت السياق، والعشاء راني درتو قبيلة قبل ما نبدا نسيق، درت داك الروز اللي شاركت معكم داك النهار بديك الطريقة وصافي، وحطيته يا اختي برد تا برد، عاد تعشينا، حيت هو كما قلت لكم كيبغي زعما تاكليه بارد باش كيجي زوين. ايوا صافي اختي، هذا هو الرز ديالنا، هذا هو العشاء ديالنا، تعشينا. اللهم ادمها نعمه، حفظها من الزوال. اختي انايا الرز كيعجبنا، ديما كنت كنفورو ولا كنديرو في الكوكوط بواحد الطريقة واحدة اخرى. صافي منين درت هاد الطريقة وعجبتني، صافي ما بقيتش كنستغنى عليها. لا درت الرز كندير غير هاد الطريقة، واخا صراحة توحشت داك اللي بالدجاج مفور، شي نهار نديرو الصراحة ان شاء الله. ايوا صافي اختي، هادشي اللي كاين، هانتوما معايا. اختي هنا من بعد ما ساليت وتنقات الدنيا، شنو خاصنا؟ خاصنا اختي واحد التعطيره زوينة. المهم هنايا هاد المعطر زوين، ديما كنشاركو معاكم، ريحته زوينة. غنعطر هاد الورود، حيت الورود راكم عارفين كيبقاو شادين الريحة. الله يا اختي الراحة النفسية، وعاد ارتاحيت والله العظيم البنات. وهنايا بقى لي حتى بيت النعاس حتى هو نعطرو شي شوية، نعطر الوريدات باش كيشدوا الريحة. ها انتم البنات راه مشى الحال، راه بديت معكم التسياق قبيلة بكري زعما في العشية، وما ساليت اختي حتى ظلام الحال، يدي ثقيلة ولا ما نعرف، انا كنبقى نسيق ونعاود. ايوا البنات هذا هو اخر فيديو، تهلاو لي فراسكم، نتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله.